إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المؤمنون، إن المرء العاقل هو ذلك الذي يستحضر دائماً عدم كمال الحياة التي يعيش فيها، ويستحضر أيضاً عدم كمال الناس، وأن النقص يعتريها ويعتريهم، وأن لكل أحد زلة وهفوة. من ذا الذي ترضى سجاياه كلها؟ كفى المرء نبلاً أن تعد معايبه. والنفوس أيها المؤمنون، النفوس تتفاوت، والأطباع تختلف من شخص لآخر، وإن مما يعين على راحة البال وصفو الحياة وهدوء النفس وحل كثير من مشكلات الحياة، مما يعين على ذلك كله خصلة تسمى التغافل. نعم، التغافل من باب القوة لا من باب الضعف، فإنه صفة كريمة فاز بها كرماء النفوس فأراحوا واستراحوا، لأن اتساع الأذن لكل مسموع واتساع العين لكل مرئي كفيلان في تكدير الصفو وتفريق المجتمع ونصب خيام سوء الظن والشحناء والبغضاء. فلا بد من التغافل أحياناً. قال أحد الحكماء: وجدت أكثر أمور الدنيا لا تصلح إلا بالتغافل. ومن أخذ بكل زلة على كل أحد لم يبق له في الدنيا زوجة ولا أخ ولا صديق ولا جار ولا حبيب. أيها المؤمنون، لا يشك عاقل أن التغافل أدب جميل يحمل صاحبه على تعمد الغفلة والتغابي، مع علمه بما هو متغافل عنه، جلباً لمصلحة راجحة أو دفعاً لمفسدة راجحة. والتغافل أيها المؤمنون خلق نبوي كريم، وهو شيمة أهل الدين. قال بعض السلف: ستر العيوب والتجاهل والتغافل عنها شيمة أهل الديانة. وقال الحسن البصري رحمه الله: ما استقصى كريم قط، أي أن الكريم لا يستقصي جميع الأمور، وقد يرى كثيراً من الهفوات والأخطاء والزلات يتغافل ويتغاضى عنها كأنه لا يراها، ولا يدقق ولا يحقق في كل شيء. ما استقصى كريم قط، الكريم لا يستقصي. قال الله جل وعلا عن نبيه صلى الله عليه وسلم حين أخطأت بعض أزواجه: وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثاً فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر.
يحب أن يتغافل صلى الله عليه وسلم، يحب أن يتغاضى، لا يريد أن يدقق في كل شيء، لأن الحياة لا يمكن لها أن تستقيم إلا بمثل هذه الطريقة، ولأنه صلى الله عليه وسلم يعلم أنه يتعامل مع بشر يخطئون ويصيبون، وهو القائل صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء. والمرء المحبوب عباد الله، المرء المحبوب هو ذلك المتغافل الذكي المتغابي عن بعض الأخطاء والزلات، هذا هو المحبوب، هذا هو صاحب النفس السامية، هذا هو صاحب الأخلاق الكريمة الذي يحبه الله جل وعلا ويحبه الناس كذلك. وقديما قيل: ليس الغبي بسيد في قومه، لكن سيد قومه المتغابي. ومن أراد أن يعظم قدره وترتفع مكانته فعليه بخلق التغافل. قال بعض السلف: عظموا أقداركم بالتغافل، عظموا أقداركم بالتغافل. وليس من الفتوة عباد الله، ولا من المروءة، ولا من الشجاعة، ولا من الأخلاق الكريمة أن يتشبث المرء بزلات الآخرين ويفرح بالحصول عليها، فإن العافية لا تستجلب بمثل هذا، بل إنها على عكس ذلك كله. قيل للإمام أحمد رحمه الله: العافية 10 أجزاء، 9 منها في التغافل. قال: العافية 10 أجزاء كلها في التغافل. وقد سئل بعض السلف فقيل له: أين المروءة؟ أين المروءة؟ أين يجد الرجل المروءة؟ قال: المروءة في التغافل عن زلل الإخوان. وقال الأعمش رحمه الله: التغافل يطفئ شرا كثيرا. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: الكيس العاقل هو الفطن المتغافل، الكيس العاقل هو الفطن المتغافل. أسأل الله تعالى أن يحسن أخلاقنا، وأن يوسع أرزاقنا، وأن يكفينا شر أنفسنا، وأن يلهمنا رشدنا، وأن يقبل أعمالنا، وأن يعفو عنا، إنه عفو كريم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا، والشكر له أولا وآخرا وباطنا وظاهرا، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، روى مسلم في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، والله ما قال لي قط أف، ولا قال لشيء فعلته لم فعلت كذا، ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. هكذا كانت صفة التغافل حاضرة في أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، هكذا كانت صفة التغافل حاضرة في أخلاقه، ليعطي الأمة درسا عظيما في الأخلاق، ويوجه رسالة إلى الناس أجمعين أن الحياة لا تطيب ولا يمكن لها أن تطيب إلا بالتغافل والتغاضي، فإن من لم يتغافل يتنافر عنه الأهل والجيران والأصحاب والأحباب، ويبقى وحيدا بلا صاحب، فريدا بلا صديق. وقد أحسن من قال: إذا كنت في كل الأمور معاتبا صديقك لم تلق الذي لا تعاتبه، فعش واحدا
أوصل أخاك فإنه مقارف ذنب مرة ومجانبه. إذا أنت لم تشرب مرارا على القذى ضمئت، وأي الناس تصفو مشاربه. ورحم الله رجلا تغافل من أجل بقاء المودة، وتغاضى من أجل استمرار العشرة والعلاقة. وقد كان الحكماء ولا زالوا يعدون التغافل أفضل الخصال وأكرم الخلال، وبه يسود الرجال. قال أحد الحكماء: من شدد نفر ومن تراخى تألف. من شدد نفر ومن تراخى تألف. والشرف في التغافل أي الرفعة والمكانة والعلو والسمو والسؤدد كلها في التغافل. وشر الورى بعيوب الناس منشغل، مثل الذباب يراعي موضع العلل. لذا فإن من اشتغل في تتبع الزلات والمحاسبة عليها والانتقام لها وأهمل خلق التغافل، فإنه سيجد نفسه يوما من الأيام وحيدا يتقيه الناس وينفرون من مجالسته. ومن أراد الحياة الطيبة فعليه بالتغافل، فلا صفاء دون تغافل، ولا سعادة دون تغافل، ولا اجتماع دون تغافل. وهو السياسة البارعة التي تستمال بها القلوب وتجتذب بها النفوس وتنال بها الرتب العلية. فتغافلوا رحمكم الله، تغافلوا حتى تطيب لكم الحياة، تغافلوا حتى تبقى المودة، تغافلوا فإنكم لا تتعاملون مع ملائكة، وإنما تتعاملون مع بشر لم يعصمهم الله من الخطأ، وكل بني آدم خطاء. تغافلوا رحمكم الله، تغافلوا حتى لا تفقدوا ما بقي من أحبابكم، تغافلوا حتى لا تفقدوا من حولكم من الأصحاب. ولله در المتغافلين، كم يحبهم الناس، لله در المتغافلين، كم أراحوا بالهم، لله در المتغافلين. كم من زلة تجاوزوها، وكم من أخطاء غفلوا عنها، فكسبوا صفاء قلوبهم وراحة ضميرهم، ولم يفقدوا أحدا من أحبابهم. واستشعر الحلم في كل الأمور، ولا تسرع ببادرة يوما على رجل. وإن بليت بشخص لا خلاق له، فكن كأنك لم تسمع ولم يقل. أسأل الله جل وعلا الذي حسن خلقنا أن يحسن أخلاقنا. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من سخطك وعذابك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك. اللهم اجعل آخر أيامنا آخرها، وأفضل أعمالنا خواتيمها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وأن تتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.